ازدحام اليوم، ازدحام. اي، ماخذين غلط. يلا على الله، يلا سريع، بس لو بالسرعة هوسة برا، هوسة. اي، هواي ناس. اقول لك هاي شنو طبت مني. السلام عليكم. ناس. الله يخليك، أنا من شوف. الصحافة الحربية، عندي موعد هنا. اهلا ومرحبا. مرحبا عيني. حضرتك نورس، صحافة. اهلا ست نورس. يفترض اكو احد من الاعلام. اهلا، سلام هنا. يا اهلا بك. تشوفين الغراض انا اريد اشوف المكان كله. تشوفين المكان. اي والله. إي، تمام. تفضلي تفضلي تفضلي. العفو. ست نورس. وياك؟ اي. يلا تفضل. شكرا عيني، شكرا. وشاي شاي. اي صح. عين. يلا شباب، همتكم. هاي الغراض مال البيوت، مال المناطق. طبعا كل خانه تصير حسب المحلة والزقاق والدار. يجون اهل البيت يشوفون غراضهم هنا وياخذوها. ماكو واحد يجي ياخذ غراضه بكيفه. هذا الرف مال بيت خاص، يعني تصير غراض مالته. تكملون الترقيم وتدخلون الناس، مو؟ اي، لازم بهالشكل. في انا بنص الحرب، شنو هالسرياليه؟ هذا نظيف، حافظنا عليه قدر الامكان. ايش حركة هذا ثقيل؟ اي، هواي، اكثر من واحد يعني ان شاء الله. شوفي هنا الاغراض كلها محطوطة ومحتفظين بيها. خل اخذ لك صوره. اللي هي؟ يعني اوقف هنا؟ لا تتشنج، اوقف عادي، يعني عادي. يا الله، اهلا وسهلا. بالمهلي. الفطارة. اي، طيب جا. شكرا، عاشت ايدك. شربي شربي. عاشت ايدك. عاشت ايدك. اي، الحمد لله وشكرا. محتاج شيء؟ تسلم. شو تريد انا جو؟ تسلم. يلا. تعرف انا اللي دا اشتغله شنو؟ من 2015 دا اشتغل مجموعة افلام، الثيمة مالتها، تعرف شنو الثيمة؟ يعني موضوع يمكن، فكرة، موضوع. بالضبط. الفكرة الأساسية مالتها أفكر بشيء ثاني. أريد أقول للناس إحنا عندنا حياة، نحب نعيش، نفكر. تخيل وانت الدنيا بنص الحرب مشتدة وتدخل الكاميرا قريب على وجهك وتدخل بنص عينك، تشوف ايش دا يتحرك براسك، شنو اللي دا يدور. يعني تشوف واحد تفكيره. بالضبط. أكيد راح أشوف أمك وأبوك وأخوانك وحبيبتك وزوجتك وأطفالك والناس اللي تعرفهم وتحبهم. تفكير الشخص يصير. بالضبط. أعتقد هذه اللحظة يمرون بها كل الناس، مو بس الجنود. تعرف عندي أصدقاء صحفيين أجانب فكرتهم عن الأحداث واللي دا يصير بالعراق فكرة كارثية، ما لها علاقة باللي دا يصير. شلون يعني؟ أنت تشوف أفلام؟ رمضان كريم من طيران فلاي بغداد. نورتنا، فرحتنا، سوى نلتم رجعتنا، وياك حلوة الدنيا، حلو نهار وليل. بخدمتك يا الاصيل سوبر سيل. سوبر سيل، احنا المستقبل. روح اجر سيارة وتونس وسهلة وياك بكل دولة، بيها تشتري احلى ايامك والجاي اكيد احلى. عندك ايكار تقدر تشتري بيها احلى ايامك. شايف الافلام اللي يطلعون فيها العراق؟ تطلع صورة العراق وكأنه خراب ودمار والكل شايل اسلحة وكثر. مثل التقارير مال اليوتيوب عن قرى افريقيا، تحس الناس اللي بيها جايين من عالم اخر ما لهم علاقة بالكوكب. اللي اريد اقوله بمشروعي هنا انه اكو حرب، اكو طاخ وطيخ، واكو قبالها حياة، اكو قبالها ناس عندهم حب، عندهم اصدقاء، عندهم اهل، عندهم سعادات، جايين يحاربون حتى يدافعون عنها. هذا اللي اريد اقوله. حلو تحجون انتم الصحفيين. يعني بالفعل لما يتقرب الموت قدام عيني يجون امي، ابويا، اخواني، اصدقائي العزيزين علي يصيرون قبال عيني. وبنفس الوقت يعني حتى المو عسكر، حتى المدنيين. مرة جاي ننقل عوائل وغراضهم، غراضهم الغالية. فجاي ننقلهم يعني للبيوت مالتهم. هناك وصار صياح بالسيارة، صياح بين مرة ورجال والقد. وقفنا الرتل بكامله. والله شنو مرية غيرانة على رجلها مباوع على واحدة ثانية. خلي.